اتهلوي كناتات ناي محبر إنا نرئز لنا حجز الله إذا حجز الله زبهال زلو كابتا محبر أملاخ تمسرت الله بموتن تنسأن قويتنا يسكرسو زجمرة كسع ودا أملاخ تمليسو نمحبر زوسدا زلو هلو اوان نايتا محبر أملاخ بمنصر اتي مصحف قدس أفرأي تصحيف زلو خلتن سلسن إنا نرئز لنا تن شوعات محبرات شوعات ناي ملأت ملكتيو كند زقونا خاء أب زمانات كله إذن كم زين عينات محبرات كم زلوا بفولي نقل زمان زمل كتالو كن كأب زمانات كله خاء كمان عينات محبرات تا محبر كسع زلا الله تلازيتي 4 ويحموش درجات الترقاقمينا نريو زي معرف كلتن سلستن تقدامي بقطتا نتنشعو زنبرا محبراتين نتنشعو عدت محبرات إسيا نعاتنيو بقندو تملأختي زنبرا هلوات زقنا محبراتين نيران شعوخة نتناب كبابي أن زنبرا أبت زمان تزنبرا محبرات كلن كأي ملكتي زعابيان زنعسان أب أنت رايز حد سراي كونان قال أخي أب زمانات كله نزهلوا محبرات أب كله في العالم زلواها زملكاتي كلاي نمدحان أملاخ بيت كريستيان برابعي درجان اتقندن كتقمنا من تخنوس زلنا قنا نفس وكفناي نقلناي نعاناي حجي زعبا خالقوت كنزارب قليلي زعبناي كالعوت ابليكيشن كنمص قليلي نابانا خنمصقنا اسو اتزعابي خطقمنا زخيلي سلازي تناي موداتا نغير انتاي ناب قلي ممصاي مچم اب كله بفلاي نتن تنسحو زبلن كلتن نغيروسي كتف ايكونن دليتو كوننا ايكونن دليتو انتاي خملساي امو نابنت قدامي تفقرنا عند حديقنا لنا ابتا اب افيسون لنا مالتي لازم افيسون زبلا احنا نتقملو تايلو كابي كم زودك كذكر تنسح نتقدم اي غبرخ اغبرو لازم ابزن سرح مالتي اب سماريان محبر سميرنا بزي اخليت ندحر لنا زي اخا مسوات تخفل محبريا لازم ام مسوات مغفال ندحر لنا خا مسوات مغفال كام مقصالي زي اقداسيت محبر ابزقصل نريو زقصل زي كنا بزمص زلو سنابتات نريو قدمينا نزلو خا بيرغاموس ندحر لنا بيرغاموس تبهال محبر كمزي متئتتاو زغبرت يا ممرعاو مس عالم زغبرت يا بزحناي عالم نغراتنا بيتكريستيان كمي غيرو خمزاتو افتا محبر نرينا سلازي متئتتاو ندحرالو متحنفاسنا عالم متحواسنا عالم ندحرالو كان متحواس موصاي اب كله نتوم زسعرو نتوم سعرتي تباهيل زلو سلاز بخمزي مغردي انا نتي نزن شعات محبرات نريو منصر እግዚአብሔር ዘተመስገነ ይሁን ብዛሐለፈ ገለ ካብቲ ክትንትኖ ፈቲነ ለኹ ብዛዕባታ ከተማ ስሚርና ትበሃልን ብዛዕባታ ማሕበርን እዘን ኣብዚ ምዕራፍ 2-3 ዘለዋ እታ ኤፌሶን ኣብቲ መልእኽቲ ንሪኣ ኣብ ግብረ ሐዋርያት ንሪኣ እምበር ተን ካልኦት ኣይንሪአነን ኢና ግን ጳውሎስ ከም ዝመስረተን ጳውሎስ ጽልኡ ሓብ ከም ዝነበረ اب مصحف قدس تنغيرنا الله اب ملو اسيا كصلو زخل اغلغلوت كم زغلغله نغيرنا الله سلازي اذن محبرازين بتي ناي باولوس زغبرو اغلغلوت كم زتمسرتاينا نفلط اب غبر حريات 10 اذا اب اسيا زنبرو كلهم ايهودن صرعاويانن نتقال غويتا خصع زسمعو كلت عمت مولو النقصله كده اب اسيا زنبرو كلهم ايهودن خصع سمعو لذي زين اب اسيا ماينور زنبرا
ማሕበራትን ሞ ኣብ ኤፌሶን ኮፍ ኢሉሲ ነቲ ኣብ ከባቢኡ ዝነበራ ማሕበራት ክሳዕ ዝጸሉ ዋይ ኣይሕጉሰካን ዘሐዋርያ እዚ ስለዚ እዘን ማሕበራት እዚአንሲ ብቐጥታ ይኹን ብተዘዋዋሪሲ ብጽልዋ ናይ ሐዋርያ ጳውሎስ ዝተመስረታ ማሕበራት እየን ኮፍ ኢሉ ኣብ ኤፌሶን ጥራይ ብምግልጋሉ ወሪኡ ብምስማዕ ካብ ኩሉ ከባቢ ኤስያ ዝሰምዑ እናመፁ ወንጌል ሰሚዖም ዝደሓኑ ዜን ማሕበራት ዜን most probably አምላክ ዝተመስገነ ይኹን ስለዚ እቲ ጽልዋ ናይ ሐዋርያ ጳውሎስ ወይ እቲ አገልግሎት ናይ ሐዋርያ ጳውሎስ እዩ ነዘን ማሕበራት ዜን ክምስረታ ምኽንያት ዝኾነን ግን ሐዋርያ ጳውሎስ በይኑ ኣብዘን ማሕበራት ከምዚ ዓየኻ ፍሉጥ እዩ ብዙሓት ዓይቲ ብዙሓት ሰራሕተኛታት ከዓ አገልገልቲ ከዓ ነይሮም መንዮም ማለት እዩ እግዚአብሔር ዝተመስገነ ይኹን ሕጂ ናብታ ቁጽሪ ሸዓተ ዘላ ክንርኢ ካልኣይ ተኸፋላ ፀበኻን ድኽነትካን ግናኸ ሃብታሚኻ ፀርፍቶም ኣይሁድ ኢና ዝብሉ ግናኸ ማሕበር ሰይጣን እዮም እምበር ኣይሁድስ ዘይኮኑ እፈልጥ ኣለኹ ሕጂ ኣብዛ ከተማ እዚኣ ኣብዛ ማሕበር እዚኣ ኣይሁድ ኢና ዝብሉ ግናኸ ኣይሁድ ዘይኮኑ ማሕበር ሰይጣን ዝብሎም ኣብዝ ንረክብ ኣለና ሕጂ እዚኦም ኣይሁድ እዚኦም ብዛዕባ ዓሌቶም ኣይኮነን ኣይሁድ ኣይኮነን ዝብል ዘሎ በስጋሞ ኣይሁድ እዮም ግን ናይ በሐቅ ኣይሁድ ኣይኮነን እቶም ደቂ ተስፋ ኣይኮነን እቶም ዘርኢ ስጋ እምበር እቶም ውሉድ ተስፋ ኣይኮነን ነዚ ንምርኣይ ኣብ ሮሜ 2 ከድና ክንርኢ ንኽእል ኢና እንታይ ይብል ከም ዘሎ ጎይታና ኢየሱስ ክርስቶስ በሐዋርያ ዮሐንስ ኣቢሉ ኣብ ሮሜ 2 ካብ 28 እንታይ ኢሉሎ ብዝረ ኣይሁዳዊ ምዃን ኣይሁዳዊ ኣይኮነን እሞ እታ ብዝረ ኣብ ስጋ ትግበር ግዝረቱን ግዝረት ኣይኮነትን እቲ ብውሽጢ ኣይሁዳዊ ዝኾነ ግና ንሱ ኣይሁዳዊ እታ ግዝረት ከዓ ግዝረት ልቢ ብመንፈስ እያ እምበር ብፊደል ኣይኮነትን እቲ ንእዶን ካብ ኣምላኽ እምበር ካብ ሰብ ኣይኮነን ትሪእዎ ኣለኹም ብዝርአ ብስጋ ኣይሁዳዊ ምዃንስ ኣይሁዳዊ ኣይኮነን ብግዳማዊ ኣይሁዳዊ ምዃንስ ኣይሁዳዊ ኣይኮነን እንደገና ሮሜ 9 ካብ 7 ድማ ከምዚ ዝብል ኣለና ዘር ብይስሐቅ ስመልካ እምበር ዘር አብርሃም ስለ ዝኾኑ ኩላቶም ውሉድ ኣይኮነን ትሪእዎ ኣለኹም ዘር አብርሃም ስለ ዝኾኑስ ኩላቶም ውሉድ ኣምላኽ ኣይኮነን ማለት እቶም ውሉድ ተስፋ እዮም ንዘርኢ ዝቁፀሩ እምበር እቶም ውሉድ ስጋስ ውሉድ ኣይኮነን ውሉድ ኣምላኽ ኣይኮነን እቶም ውሉድ ስጋ ደቂ አብርሃም ደቂ ይስሐቅ ደቂ እስማኤል እሳቶምስ ውሉድ ስጋ እዮም ግን ውሉድ ኣምላኽ ኣይኮነን ዘርኢ ብይስሐቅ ይስመልካ ይዝብል እጅ ከድና ካብ መጀመርያ እንድሕር ከድና ከምኡ እንዳተፈለዩ እዮም ከይዶም ስለዚ ኩሎም ቶም ኣይሁዳውያንሲ ብስጋ ኣይሁዳዊ ምዃን ኣይ ሓቂ ኣይሁዳውያን ኣየብለካን እዩ ይዝብለና ዘሎ ማለት እዩ ከምኡ ስለ ዝኾነ እዮም ከዓ ተቃወምቲ ተጻረርቲ እዞም ኣብ ሰማርያ ኣብ ስሚርና ሰማርያ ብላለሁ ያሬታ ኣብ ስሚርና ዘለዎ ኣመንትሲ ዘሳድድዎም እቶም ኣይሁድ እዮም እቶም ማሕበር ሰይጣን ዝብሎም እዩ ዝማሕበር ኣብዚ ተጠቂሱ ዘሎ ሲኖጎግ ዝብሎ ሕጂ ብሉይ ኪዳን ሲኖጎግ ቅዱሳት ጽሑፋት ንምምርማር ቃል ኣምላኽ ንምፍታሽ ኣብኡ ኾይንካ ንምንባብ ንሓድሕዶም ንኽመዓዓዱ ቃል ኣምላኽ ምኽሪ ኣምላኽ ንምፍላጥ ዝእከብሉ ዝነበሩ እዮም ዝሕዝን ግን እዚ ጉባኤ እዚ ሲኖጎግ እዚስ መአከቢ ናይ ምጽራር ኮይኑ መጻረሪ መንግስቲ ኣምላኽ ንጎይታና ኢየሱስ ክርስቶስ መጻረሪ ዝእከብሉ ኮይኑ ነቶም ሐዋርያት ንምጽራር ዝእከብሉ ኮይኑ ነታ ማሕበር ኣምላኽ ንምጽራር ዝእከብሉ ኮይኑ ኣይሕዝንን ሲኖጎግ ናይ ኣምላኽ ማሕበር ቃል ኣምላኽ ፍቃድ ኣምላኽ እናመርመሩ ንእግዚአብሔር ከኽብሩ ንእግዚአብሔር ክቅደሱ ዝእከብሉ ዝነበሩስ ንክርስቶስ ንምጽራር ክቅየር ነታ ማሕበር ኣምላኽ ንምጽራር ክቅየር ነቶም ሐዋርያት ንምጽራር ክቅየር
نزوم سلسة زيهم نمسداد كغير ورا قال يوسي زقتلكم زبلس نعملخ مسواتي كم زقرب زلو هاي فرحن زقالزي زقتلكم زبلس بقى نعملخ مسواتي يقرب كم زلو خسع زمسلو اتي زغبروس نعملخ يملخو خم زلو نعملخ يسجدو خم زلو نعملخ يدنقو خم زلو انما سلام جن نوتهم ناي حق ناي املخ سي سوغوكتي نتهم ناي حق ناي املاخ سباسي اسادتي كوينهم ترقيبهم لازم قويتنا يس كريستوس كزاربهم كله فيت نفيت كغطملهم كله تايلوهم الله يوحنا شمونت 4 سقاتكم كابابهم سيطانيكم كاب سيطانيكم يلهم ابهم سيطاني ابراهام يبونا يلون ابهم ابراهام تزخون مسمعكم ونيركم حجنا ابهم سيطاني اتا غبري نا ابهم كا تغبروا لكم سخا مجمريا حساو نيريمو حقونا ويلان يلهم كونفرونت غبرهم كله فيت نفيت كغطمم كله ازي يلوم الله مو ازي اتوم يم ايهودينا زبلو كبل كله نتي سغاو عليتو ما يكونن زقام زلو تاي زبل زلو نه املاخينا زبلو حورياتينا زبلو صوع املاخ علنا زبلو املاخ زمرصنا ايم زبلو غناخ زي كونو نا እግዚአብሔርና زبلو غناخ زي كونو كابز زخف عورات الله እግዚአብሔር كابز ነገርዚ يغلاغلنا امن بقى انا املاخ فقط تقبر اندا مسلك انا املاخ مخر تقبر اندا مسلكاس سحيت كا تركب كلها ودي كا تركب كلها علي كا تركب كلها اب زمانات كله كومي يقينو كل جزء اتا اذا خمزه محبر زي خمزه سميرنا ذا امثلت محبر تساقه مخنيات سافرين تشيرش تغونلو مخنيات منغستي كونن زصارر ناملاخ نفلطينا زبليم ناملاخ مسواعت نقربالنا زبليم اساتوميم صلوا غيروم متقعت زفصم بوما بيلي شيطان زتقم مورالي زودقيو ابت حبرت سب تقبلنت كيبلونا غبره كيهلونا غبره مالتي لازي كلهم ابزا ايهوداويان يلو تقيسوهم الله اب زمانات كله خا سفلاليو ጉጅለታት ሃይማኖታትዮም ነታ ማህበር አምላኽ ዘሳቂዋ ዝነበሩ ስለዚህ ምስ ምኽራ አምላኽ ምስ ፍቃድ አምላኽ ምስ ናይ እግዚአብሔር ነገር ንዘይ ምጽራር አጸቢያና ኸንጥንቀቅ የደሊ ማለት እዚ ነዛ ስሚርና ዝዛረባ ዘሎ ተዳ ነጊረኩም ይኸውኔ አብ መጀመሪያ እዝራ ዮሐንስ ዝተጻሕፈሉ ዘመን 96 AD እዚ አብ ስሚርና ዝኸውን ዘሎ ግና ድሕርነዊ ዓመታት እዩ አብነት ፖሊካርፕ ዝበሃል አብዛ ስሚርና ዝነበረ ጓሳ ማሕበር ዝሞተሉ 155 ዓመት እዩ ስለዚህ 96 ዓመተ ምህረት ዶ ይقدم ዋላ 155 ዓመተ ምህረት አይና ይقدم 96 ሐቂዶ ስለዚህ በ96 ዝተጻሕፈ ወይ ዝተነግረ ቃል እዩ ስለዚህ እንታይ ዝኸውን ዘሎ አቀዲሙስ እታ ማሕበር ክኾና ዘሎ ክፍጸመላ ዘለዎሲ በትንቢታው መገድስ ተነጊርዋ ነይሪ መቸም አምላኽ ንባሮቱ ኸይነገረ ዝኾነ ነገር አይገብርን እዩ ትንቢታዊ በተሓደ ሸነኽ እታ አብራ ዮሐንስ ንሪኦ ናይዘን 7 መልእኽታት ትንቢታዊ ፕሮፌቲክ ንመጻእ ዘመልክት እዩ ስለዚህ ኣብ 96 ኮይኑ እዩ ዝመጽእ መከራ ከም ዘሎ ስቃይ ከም ዘሎ ዝነግራ ዘሎ ነዛ ማሕበር እዚኣ ከም ውጽኢቱ ከዓ እቲ ፖሊካርፕ ዝበሃል 155 ዓመተ ምህረት ኣብኡ ብህይወቱ ከሎ ብሓዊ ክነድድ ክቃጸል ተቃጺሉ ከም ዝሞተ እቲ ዛንታ ቤተ ክርስቲያን ዝነግሮ ግን እሱ ጥራይ ዘይኮነ ገና 10 መዓልቲ ጸባውን ኣለኩም ኢሎም ኣሎ بحجون زمت تصابا خمزلو ينقرم يتبابعهم كا خابت تصابا خابت مكرا
كدحنهم مخانو خوصهم مخانو زنقر تسفا يلن قناخي أجوهم كتبابعهم كبرتعهم كصنعهم نتزمت أكا مكرا أي تفرح أجوها كبلو خلو إنا نري كابتي سقاي جنا خدحنهم كابتي مسوات جنا خدحنهم كابتي زسكحكح عينة موتا جنا كدحنهم عين رأنينا يفلتيو أملاخ ود أملاخ يسوع كريستوس سببا مكران محبر أملاخ كتف أخم زي كل يفلتي نالبات بول كسب كموماتسي مقناي دا عيلو أتي كيسر قويتا أيو بولي أم زبالو نيروا عبد حنساب يا أتان حيزم أبكن متي مقدس ناي تقيسر قريبهم أتان نعطانو مسوات النقربو كيسر قويتا أيو يبلو سيرتيفيكيت كأوهابهم عمت ملو بسلام ينبرو زي أنيرا زي أم ذكاهم وانيرم نزي أم تايم ولتا زي بلوز نبرو فصم أتي بوليكاربون كوم يتباهلوا أنت ألاتا بكا حنسب كيسار قويتا إبل موشعو نزي أم كجبروا زي دليو هبكن ميوم موت النار أي موت سقاي النار أي سقاي كمرت زجبرهم زنبرة بزيئة تام حبر أملاخ كتف أي كأنتن إذا أبباسي إذا مكراسي إذا دقاو تقاموزي نتام حبر مريسو خحي الأمبر حنت جبراي كأنن هيك الرمن بقول كسب كامو زخحد أي سأنا نقون كما يوم أبزنا راشا زمان قص راشا خيود أخلا أتي USSR زبهال كله قال لهم هاي تولدكم حبر السوفيت زبهال كله كم زحج أمريكا USA خلا حبر السوفيت بهال نيرو كومونيزمي فسيم أنا أملاخ مملاخ هاي فكرني أملاخ يلن زبهال فلسفنا هجي بحبو يقول له تأملقه تسجدت تمكب زجبر أبحد أخيبا نات جبر خلو ثلاثة وتدرات آتيومهم ثلاثة وتدرات آتيوم أبتقدميت براتا مع قنعهم كابهم يسوس زخعد نتكومنيست كأزدقف ها بزيم صا إلهم تزاريبهم مالتي كاو بحده نتابرت فريحهم عندما تصو بك أنا يسوس قويتا أيبلني إن يسوس كحودي نقول اللي نيرم كاونا تام زخحدو بلوسهم أفتتصن حيلهم أبقله أقمي تمام صرف حيدة تعريفهم صرفكم كلهم إيدكم على العلو إلهم إيدهم على العلم نحجي إيدكم ملعلقن نأملاخ نمملاخي نأملاخ نمخباري أنا أخا مقاتكم أمنتينا سلازبت حدا شنخ ها زي تعيات أمونكم كينهم كاب زقدعهم ثم زي تعيات وصيمالو نحنا مساخم حواتكم هنا يلهم بروتهم أوديهم أو نجزابير همليهم سلاحيلهم كيدهم زي تعي زبلس أهل يمه أبتقوا بقى زوجو استصحف اللوجن على حق نقول فينا من مغانم توم زغحادو مالتي توم زي جنتم فتصم بقى زي قصرو سبات زي قصروم ساتهم أمونات كوينا ما أو كم زولو أبت متحف زتصحف زنقر مالتي كبرنا أملاخ يكون قويتنا يس كريستوس كايزبل زلا ها نتزمت أكا مكرة أي تفرحيو جن مكرة بفتصم التاريخ بملؤه نمحبر أملاخ أدكيموا على حليحوا أي فلتني بقولكي سب كي أمن غيلي جن كسسن كتبرت أتحيل كدمق كل ساعة يا ترى أجزابير السمس كان يكون كبرنا أملاخ يكون كندزت بابل كاسي خندو يخاتسسن
ግን ሰይጣን እዚኣ ጥቀመላይ ታ persecution ትበሃል ታ ስደት ትበሃል ይጥቀመላይ ብዙሕ ግን አይዕወተላኒ ኣብ ታሪኽ ኩሉ ስለዚህ እዛ ማሕበር እዚኣ ክንሪኣ ከለና እቲ 10 መዓልቲ ፀባ ክረኸበኩም እዩ ዝበሎም እቲ 10 ኣብ ዝሓለፈ ቁርብ ተርጉሜ ነይረ ቁፅሪ ትርጉም ኣለዎ ኣብ መጽሓፍ ቅዱስ ኢሉ ዝጽሓፍ ቁፅሪ ይኹን ቃል ይኹን ነጥቢ ይኹን የለን ብተደጋጋሚ 10 ናይ ፈተና ግዜ ናይ ፈተና ናይ መከራ ግዜ مخانو كن ريون غيرنا عمنت لابان 10 جزء عصبي يعقوب كم زلواتو 10 جزء عصبي لواوت كايلو فتينو أكوي لذا 10 ناي perfection ناي ملأت ناي فتنا ناي مكرا جزء يو أجي أفتنو حات كندي يخون هيكون انزاجدس جن تي إذا أكل فتنا خم تفتن نتا محبريو زنا جراز الله كاب جبت زوات أولاد إسرائيل 10 جزء نجزابير كم زفتنو كم زعم مسألة بزحم بيبالكم الله زي خداق مو زي دل حجة مالتي اتعسرت سي ناي فتنا ناي شجر جيزي انت دا رينا يا زا محبر زي ازنا برتلو 10 period وي 10 جيزي ناي فتنا ناي مكر يا حليفه مالت كابتي نيرو زبال قيصر جمير كاسي 10 زخونو نغستات يوم تلعيلهم أبز 10 أبز 300 عامات أزأكل نزام محبر زي أزد ساقي هو مالتي بمكرة بسقم بشجر كتحلف زجبروا كن إذا دقاو تقاموزي حنت خجبرة أي كألن جون سدت تزمت سنيرو أوج سدت كمي هاي حدا مخوننا مثلكم كمي متتأرنفنا مثلكم كمي بك حوي حوهم تبهلنا مثلكم جابير سمسجنا يكون إنسان تمتي واحد زي سلطة خب تمكروه كله يفلت الشيطان قال إيه تجنا الله تتكمل الله مزنبال تبال deviation shift مقبار نابكال أتكرا أقالبون نابكال أبزخت ما YMCA زبر يخمر لهم Young Men Christian Association يزبال كم إذا مثلا ناي Christian من كسقاسي نيرو وي Salvation Army كميزة مثلا أي وانجيل من كسقاسي نيرو سيطان أنتنا قير تبي مسبلو لهم بك أنا بكال خطكرو مسجمرو نابكال خزبلو مسجمرو كم تناي بالعام مالتي أبتناي إرقاموس تبها المحبر مسأتنا وبزرزر كنرينا ناي بالعام ميلا مالتي شفت مقبار مزنبال كابت أورا نجر كابت قند نجر مزنبال جن يسلطوي أنا أنتينا خان حرق أيروس بكا نابتز تغيري خاطري سالساي عزيز تكملوا موزعوات اللقاء ديفيجني من مقال أمونغو خان حر من مقال غيرو أي عوات الكاي بزن كل التسيطان يعوتي تقدم يجنا بزح بزمانات كله أي سلطاني ويسليت وون أي فلتني أمو أنت دعا بتسببه بفتنة بمكرة نحلف تدعا لناسي إذا محبر زيئة كم زت وهبا تسفى كم زت وهبا كتصنع دو كتبل كم زنجرة كومين عنقة تتسبب تمكرة تأمنت تي نقويتها الكات زغفل مسوعة واقص نسوس عصب الله جابير زت مسجنا يكون لذا أي تفرحيو أمونكن كسعموت أمونكن أنا أخلي الهوت كبك إيه كبلا خلو إنا نري تتسفى أبز زلون تاي كسعموت أمون تداخين كاس أخلي الهوت كتوها بيخا ستيفانوس يزبهال تأخليل أبز تتقيس زلون ها ناي عوتات ناي سعرتي ناي قديمهم زوتو ناي بنجرة زيت تحزو زوهابي ستيفانوس الله أخليل الله مالتي أخليل هيوت جابير زت مسجنا يقول شعوت هاي لو ماله سعموت أمون كن أنا وانا أخليل هيوت كبكة إذن زلاتو تمنفس نمحبر الزبلون زل يسمع اتز سعر بيتخال أي موت هاي كوجد أنيو هجي يتخال أي موت أب أم سلطاني يلا يبلون أمان تقدماي موت زابزا محبر زي سلطان كله يخلي تخال أي موت جنا سلطان يبلون
همز زبحال الله كلت جيزة زتولده حنسا تراي موت حنسا تراي زتولده جنا كلت جيزة موت زبحال الله تاي مالتي زي كابولدها بسجا حدا مولاد الله زغلنا زتولدنا يو إتي أورا نجرجنا خاب أملاخ مولادي خاب أملاخ ندحر توليدك حنسا تراي خاخت موت تقل معناته عبراويان جعت عسران شوعتن نسب حنسا ممات بدحري فردي تساريع والليل لازم حنسا ممات الله ويتنا يسوع كريستوس حجة تماتي خمزة لنا يا خا تحنسا مماتون كترث غيلي آمين بهوات كلناون كلوت نمقبال قويتا أب أير كنقابلو نخيلينا جن بزخنا يكون جن اتخالا أي موت أبانا سلطان يبلون آمين آمين اتخالا أي موت أبانا سلطان يبلون أبتم زسعرو أبتم بتقدام أي موت زقدو زتوقدو سي اتخالا أي موت أبام حيلي يبلون مالتي so willing to die once but never to die twice حنسا أنومات فقادنيا مخان يكعاليو بزا خمزة عينت مكرا بزا خمزة عينت سابا كحلف كله خلاي جيزيقنا زي مومات أمان تخلاي جيزيقنا مومات يلن مالت تخلاي موت قنا بانا سلطان يبلون حيلي يبلون نزل العالم كأي تخلاي موت تقدام أي موت نجيزيه دكاسي كابز مدرقل المبالي تخلاي موت قنا زل العالم موتي سلازي تزال علما موت أبانا سلطان زي بالزخون آمين آمين كبرنا أملاك يكون تتسفى كابز قدامي موت من تقوت سنة يكون تتسفى تخالاي موت أبانا سلطان زي بالو خون إمالة زي ملكتنا خون مالتي لازم خص موت داتا أمونات نزخونو واقعنا نخفلو نزخدو مسوعات نخفلو نزخدو كوناتات بقى كما تصخلون تخونتات كم قال أملاح زقت مو حواتي قال لي لا يكونن طلع على عيب بلدي هبلي يقنزو كادي يقنزي يسمع كادي يسمع كاي موت بقدمي من زعينة موتكو سئل كاترا موتكو يكونن اسكحكح زخونه موتي ابتحتي ابتاب ارغاموس زبال كنري هنا حدا انتيباس زبال سبعي نزي بوليكارب بحوي ما عندي دمو إلهكم الله حكيدو نزي أنتيباس بهالجن قيصر قويتا إلكا تزارب مسبلو يسوسي قويتا إلو مستزاربهم أبحاد عابدستي يأتيمو نتعابدستخاء ما يملي أمو شعو أو أتيمو لتحتي حوي واللعم حجي دانا دادا أستطيقو تقالي مويتو زي أنتيباس بحال جزء موت زي قليل موتي تقالي خا تتأبيسي موي تتأبيسو مو مالتي بحتصيرو جن مزون انت حالفو سي أو مسبس احنا هنرينا أمون مسكري تباهيلو اتناي قويتا سم قويتا زتصوعو سم أمون مسكر زبهال قويتا زتباهلو شمس نوعي تواهيبو مو اتي مسوات النحالفو حجي خمزة عينات درجو كمزة عينات عقنو خمزة عينات زي كخون غيلي زمت خاين فلتنينا اتشم كل ساعة كرمينا زلوس لنريو بقى تاي كمزة خون عين فلتنينا سلزا يكوننينا نبل كن باب درجة خا باب تزبط حكايسي مسوات مخفال سألو حجي أبوعي زيتي متقطع زي بس حنا خون خيلي وي بحاو من دار زي بس حنا خون خيلي وي مقتالون زي بس حنا خون خيلي نحق واقع مخفال جن كله نصدق واقع مخفال جن كله أبز حتى أزبسحو عمس أزبسحو كل نجار حوس وزبالله جنا تخكل كوينكا خم على أملاخ رأسك أديب كا ملالس جن فتوتي أسأني حق هذا دقفتي أسأني أسألني كل وعخ لك خلو قليل سيكونن كحلفو خلو ساتهم كعسباتهم كبانا دس قيوة دس معهم سافر زغنو نجارسي ده اللوم يمزح الفونيرا جن قويتنا يسوع كريستوس فليت أم اللي تسقاهم أنت مكرهم أرجعها أمون كل
أتزمت أكا مكر أي تفرحيو جنا بحج مكر الله جنا بحج سبب الله إنها أمون كن بتخلى موتك أي كنت قد أني خايلو تسفخ بكلنا نريك جابير سمس جنا يخون زاخت مازئة كم زلتا الله أتهن ساعتها يفرس يهنس أشحت عمتها تقبر كله من شم نزل ألم زنبر هن سائلن جن لك تابوت الله شمات رأي تغير إزمير تبهل حجون حنت خبتنا قدس ختماتات ناي تركيا حنت خبتن بلوصات ختماتات ناي تركيا بيت كريستيانون الله محبراتون الله سقع حجون واغا زخفلاون الله بتم كالوت تن كالوت بعل إفيسون بلون بعل بيرغاموس بلون بعل كالوت بلون عناء زلو زي ترفراف ناي تهنصاي زلو تفعيرو كاب وشت زوصه مسحب توريست زخون نجرات راي زلو نمبر مسكر يبلنن أسر يبلنن أمون مخانسي رأيو كندي أشحات عمتات كيدوس أموننتن عقبا أتحق حيزن سقع حجي زقصل الواق جابير زت مسكن يخون مو أمون مخان كسع موداتا نحق دوم بال كسع موداتا نقال أملاخ كومبرومايز كي جبركا كسع موداتا مخارسي عصبنا يت أموننت الله أخليل الله ستيفانوس الله تي ستيفانوس كا نزل علم أباها زنبر زحدري بخبر إحنا حسلا زي رأينا يحجيمبر أزيو زبهق قال أوتون كريوه الله زبهق واو أتازدا تقبلوا زلوا غيروا زلوا زبلي مالتي إجابير سمسكن يقول سلزي قويتنا يس كريستوس أجوها كسع مودة أمون كن نابلا نزام أحبر زي زتابع بعز الله لومي بزت فلا لي مجد نحل افتدى لنا بزون بزي فيسبوك يوتيوب نريو سبات اتتصفح جون كومي قويتا تنحلفو زبالة كله يفلطوي تنخدو زبالة كله يفلطوي فلت على اللغة بلاب كل الله زي كده مجدي سلا زي كنا يفلطوي كابا فلطونا يقويتا وصا ولا حد يلن أما أمون مخان سعر مخان أبتزل خيادهم بال مصنع تراي قويتا يدلك جابير سمسغن يخون سلازي تايلو الله نزلاتو تمنفس نمحبرات زبلن زلو يسمع تمنفس مبار كوم يزبل زلو أمون كن دوبل تصنع اتي سعري مخان أبزي زرينا زلو نسي بتي تن محبرات تسنف أو خي تسنفنا زي محبر زي أول حنت حما أنا جزوت الله محبر هيكونتن حتى أرى لكم يبزح حلفه زح له زلو مخنيات كا مخنيات أمنت سلزقونته برتعت سلزقونته حيال سلزقونته أبز كله كتر وكاب سوسان 4 AD كافتا بيت كريستيان جمرت الله تنيرو زبها النجوز تنسى الله كسع 310 300 عامتات ولدو خمس بخالو ولدو اختكا ولدو خمس بخالو ولدو اختكا زي قارص سافرينغ سي حتى نحنا اونيرنا تنغونز تايم بلنا ولدو مص يسوا يقطقط مو دخنت الله مو سئنت الله مو شجر الله 300 عامت بزي قارص اتزانتاكو كمان بتوم صحافتنا يتزانتا سيقللو ودا اخوينو منبر زخونه كو يزغبتهم ገንዘቦም زخونه فيران دحر تلعيلو زخونه حمام دحر تلعيلو زم كريستيانات امام صيمو يزبال زم امنت امام صيمو زيوم تافلا زيوم امام صيمو بلهم ጨፍጭፎም نعم قتلهم ማጥፋዮም زخونه تنفاس زهب كو يزيل اذا عينت سافر زغبرت يا زا محبر زيا كاب كل انتن محبرات اذا انا سقايز زبصحيا كن كل سا امنتنا هونت قصيلا كيدا مالتيو هتي شجر زمص زي كونه زن 300 عمت شيطان زتراباربلو ها بحيلي نتا محبر املاح من تخطفا زفتونو كل عينت بك ሃይማኖተኛታት እንዳተሰ አይሁዲና ዝብሉ ግና خنا አይሁድ ዘይኮን እናተሰ
ፈላስፋታት እንዳተስአ ምሁራት እንዳተስአ ብዙሕ ነገር እናተስአ ነታ ማሕበር ክንቕንቓ ን300 ዓመት ተራባሪቡ ምስ ኣበዮ ካልእ ሜላ ፈቲኑ እቲ ሜላት እዩ ኣብ ዓቢ ፀገም ኣብ ዓቢ ሽግር ኣብ ዓቢ እታ ማሕበር ኣምላኽ ክሳዕ ሕጂ እኳ ክትወፀሉ ዘይከኣለት ፀልማት ዘእተዋ ካብ 314 ኤዲ ጀሚሩ ንጉስ ኮንስታንቲኖፖል ዝበሃል ካብ ዝኣቱ ጀሚሩ እሱ ካብ ኣብ ስልጣን ካብ ዝሕዝ ጀሚሩ እቶም ናይ ዓለም ሰባት ጎልደን ኤጅ እዮም ዝብለዎ ናይ ወርቃዊ ዘመን እዮም ዝብለዎ እቶም ናይ ሓቂ ናይ ኣምላኽ ሰባት ግና ዳርክ ኤጅ እዮም ዝብለዎ ናይ ፀልማት ዘመን እዮም ዝብለዎ ነቲ ናፅነትሲ ነቲ ናይ ናፅነት ዘመንሲ ናይ ፀልማት ዘመን እዮም ዝብለዎ ምክንያቱ ሽዑ ዝኣተወ ኣብ ዝመፅእ ዘሎ ጴርጋሞስ ምስ በፅሕና ክንሪኦ ኢና ሽዑ ዝኣተወ ስጋዕ ሕጂ ዘይወፀ ኣሎ ደፊኡ ዝኣተወ ማሕበር ኣምላኽ ልምምዳት ትምህርታት እዚ ኩሉ ፀባን መከራን ሽግርን ግን ሓንቲ ገበራን ሞ ሕጂ እውን ንጎይታ እሙናት ንኸውን ርእስና በዘን ማሕበራት ክንርኢ ከለናስ ኣበየ ዘለኹ ኣነ ሕጂ እውን ኣነ በቃ ዝወቃዓሉ ሕጂ እውን ኣነ በቃ ዋጋ ዝኸፍለሉ ነገር ኣሎ ዲ ወይስ ኣብ ኤፌሶን እየ ዘለኹ ካብ ዘለና ሓፊልና እቲ ዝስዕር